بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم طلبة الأعزاء. في محاضرة الدنتال راديولوجي عن Fundamental of Radiography Lecture 1. The introduction to radiology. Radiology is a science that deals with diagnosis, therapeutic, and research application of high energy radiation. فنعرف أن الراديولوجي اللي هو العلم اللي يستخدم في التشخيص ومعالجة وفي الأبحاث باستخدام أشعة عالية الطاقة. وفي مجال عمل الدنتال راديوغرافي هو عبارة عن process of production image for an object through the use of X radiation. والدنتال radiograph help dentists to examine the internal tissue, مثلا roots of teeth والalveolar bone, which cannot be seen by the naked eye due to overlying soft tissue. الإكس رايز المستخدمة في الدنتال راديوغرافي تتكون من فوتونات، وهذه الفوتونات سنأتي لاحقا كيف تكون هذه الفوتونات حتى تكون من الإكس راي. هي travel with a wave motion light، هي عبارة تمشي على كأنها أمواج طاقة، هي عبارة عن كوانتم بها طول موجي وبها طاقة، لذلك يسموها سين ويف. والديستانس ما بين two creases or between the creases of these waves called wavelength، واللي تقاس بوحدة الأنجستروم. وهاي الإكس-راي فوتونز wavelength used in diagnostic radiography عادة الwavelength ما بين 0.1 إلى 0.5 أنجستروم. The amount of energy contained in each photon called photon energy, which depend on what? فمن نقول الفوتون انرجي شيء تعتمد على اولا الويفلينث والفريكونسي اوف اكس راي. فالهاي فريكونسي اوف اكس راي او تكون عندها shorter wavelength photons. This shorter wavelength photon has more energy than a low frequency long wavelength type of X-ray photons. والإكس راي تفيدنا في التشخيص تكون عادة عالية الطاقة، تكون الفريكونسي مالها عالي، ويكون الويف لينث مالها يكون قصير. بالسلايد هذا تشوفون الإلكترومغناطيسيك راديشن سبيكترم متكون من عدة أنواع من الراديشن اللي من ضمنها الفيزيبل لايت، وعندنا الالترا فايولت لايت، وعندنا الانفراريد لايت، وعندنا الاشعاعات الاخرى الميكروويفيه اللي مستخدمه بالراديو ويف والمايكروويفز والراديو ويفز. وعندنا الايونايزنج راديشن اللي هي الطاقات تكون عاليه الطاقه، الراديشن عاليه الطاقه مثل الاكس راي والجاما راي والكوزميك راي. وتلاحظون اختلافات من ناحيه الطول الموجي ومقدار الفريكونسي. نعرف أن الإكس راي واللايت هم اثنيناتهم إلكترومغناطيك راديشن. شنو السيميلاريتيز بين الإكس راي واللايت؟ أولاً اثنيناتهم belong the same electromagnetic radiation family, and both travel in straight line at the same speed, which is 186,000 miles per second. وعندنا both affected the photographic film as made in black, were both not affected by magnetic field. The X-ray and light cast the shadow of the object in the same manner. نجد الفروقات اللي بيناتهم. الإكس-راي عندها the ability to penetrate object that the light cannot pass through. The X-ray has the ability to ionize atoms. فالإكس-راي لأنه بها فوتونز لها قابلية طاقتها عالية، هاي تؤدي عندما تضرب بقية الأنوية لبعض
لكل ما يحيطها من tissues من solid من liquid من gases. هاي ممكن نسوي لنا ionization الاتومز، يعني نطلع منها الالكترونز. والإكس راي has the ability to produce light اللي هو pure light when it hit some object, and this is phenomena called fluorescence. سوينا هاي استفاد منها بالاكسترا اورال اكس راي، بعدين نفهم ان شاء الله ان الاكس راي عندها قابليه تسوي لنا لايت بلو اللي هو يكون بلو لايت، اللي هو عندما اخذ مواد معينه اسمها فلوريسنت تضربها تعطينا هذا اللايت وتكون الصوره. وعندنا الاكس راي از انفيزبل غير مرئيه، بينما اللايت يكون مرئي. عندنا الاكس راي ماشين منين تتكون جهاز من الأشعة، منين يتكون جهاز الأشعة وشلون يسوين الأشعة. فالماشين composed of what step up transformer و step down transformer و auto transformer و rheostat و timer و ammeter and voltmeter. عندنا الستيب اب ترانسفورمر اللي هو متكون من two coils of electric wire, and it used to increase the incoming voltage from 240 volt to 16 kilovolt or more. وبعدين نجي نشوف هايته. Step down transformer, it used to decrease the incoming voltage to around 10 volts in order to supply the filament circuit of X-ray tube with low voltage. An auto transformer, this is made from one coil to do the work of two coils. It can be used for making minor change in the voltage. وعندنا الريوستات اللي هو is a device used to increase the resistance to the passage of electric current through the wire. It will reduce the amount of electrical current used in X-ray machine through the circuit to about 10 إلى 15 ملي أمبير. وعندنا التايمر اللي هو it caused activation of high tension current across the tube, and this happens when the timer button is pressed. والاميتر والvoltmeter, these two are the same type of instrument since both are operated by magnetic field. وعندنا الإكس-راي تيوب اللي هو consist of external and internal structure. The external structure including the support structure, the protective housing, and the glass enclosure, while the internal structure are the anode and cathode. The X-ray tube should be a vacuum tube so that the electrons are free to travel inside the tube without interaction with air molecules. The glass of the tube is leaded to prevent the generation X-ray from escaping in all directions, while the windows of unleaded glass so that X-ray exists out through this window. فاحنا الإكس-راي تيوب اللي هو المكان اللي تكون create the X-ray radiation. طبعا هذا متكون من envelope glass envelope، هذا يكون heated وحوالينا يكون oil insulator وراديتور، ويكون هذا الجلاس فاكيوم بدي انود وكاثود. وعرفنا الكاثود هو منطقة ايش اللي هو النيجاتيف اللي هو ينطينا بها الفيلمنتس اللي التنجستن فيلمنتس اللي ينطينا الالكترونز اللي هي راح تسوي bombarding the target اللي هو ايضا تنجستن حتى ينطينا ايش، ينطينا الاكس-راي فوتون. وحتى يصير هذا الترتيب لازم عندنا ستيب اب ترانسفورمر وستيب داون ترانسفورمر.
ستيب داون ترانسفورمر هذا يحولنا 240 كيلو اللي هو 240 فولت اللي تجينا من السويتش من العادي من الكهرباء العادية. هذا بالداون ستيب داون ترانسفورمر هذا يحولنا إلى 10 فولت حتى ايش كافي لهذا الفيلمنت يصير بهيتنج وباي ثيرمو يونت بطريقة الثيرمو يونت يتكون الالكترونز. وهاي الالكترونز يسموه السحاب الالكتروني الموجودة في منطقة الكاثود مع وجود الفوكسنج كاب اللي هو هذا يعتبر نيجاتيف عنصر حتى تكون هاي الالكترون. بعدين الستيب اب ترانسفورمر هيرفع عنا الفولتج من 240 فولت إلى 60 كيلو فولت، وهذا يسوي لنا فرق جهد ما بين الكاثود والأنود حتى يخلي هاي الالكترون تنطلق من هذه المنطقة حتى تضرب لنا التارجت. فنجي على الاكس راي تيوب اللي هو مكون من 2 اندز اللي هو النيجاتيف اللي هو الالكترود الكاثود، والبوزيتيف هو الالكترود اللي هو الانود. والكاثود end it consists of focusing cup made of molybdenum in which a tungsten filament is set. This filament is the source of electrons that are used to generate X-ray. The anode end it consists of thin tungsten proton set in a rod of copper. This rod surrounded by an oil path which used to absorb heat that created during generation of X-ray. هذا هو تصميم للإكس راي تيوب. شوف هنا الكاثود كون والأنود مبدل الداخل الجلاس انفلوب، وهذا تشوف الجلاس انفلوب هذا فاكيوم ما في ولا ذرة هواء على مود الإلكترون ما تضرب بها الجاز وتربط لنا وتسوي لنا تفقد لنا طاقته وتسوي لنا جنريت ان يوسفول اكس رايز. وعندنا التارجت من مادة التنجستن موجود في الكبر بلوك، وعندنا فوكسنج ديفايس يسموه هذا من الموليبديوم وداخل الفيلامنت اللي هو من التنجستن. عندنا generation of X-ray. X-ray photons generated at the surface and within the tungsten proton target of the anode by a bombardment of anode with electrons coming from cathode when the filament is heated electrically. The speed of these electrons depends on the potential difference in the kV between cathode and anode of the tube. The electrons impact on a rectangular area of the surface of the tungsten proton of the anode called focal spot. المنطقة اللي تضرب بها الإلكترونات على منطقة التارجت اللي هي تكون rectangular area يسموها actual focal spot. فالkinetic energy of these electrons were converted to هاي الطاقة اللي متحركة من الإلكترون بعد ما تضرب التارجت هي راح تتحول إلى X-ray radiation and heat تتحول إلى X radiation وحرارة، وتكون عادة الحرارة هي حوالي 99.8 بينما 0.2 من عندها راح تتحول إلى X-ray، والباقي هو عبارة عن حرارة dissipated وتشع وتروح من خلال الرادياتور ذات التاج كذا النود من خلال الرادياتور موجود مع الأنود. وهذا هو موجود. لاحظ انه الاكس راي بيم شلون يتكون من خلال انكم الالكترون تضرب لنا التارجت تحول الى حرارة، الحرارة تنقسم من الكفر بلوك والاويل والرادياتور، وتلاحظ ان الاكس راي فوتون تتكون تطلع لنا من طريق الويندو اللي هي ما بها ليد كاسنج. الانفلوب اللي هو الجلاس الانفلوب يكون على الشيشة تكون عادة ليدد إلا في منطقة يسموها ويندو ما بيها حتى تطلع من عندها الإكس راي يسموه البيم. نيجي شلون نحب نعرف الفيلامنت هو من التنجستن وحوالينا مادة الموليبديوم اللي هو الفوكسنج كاب. بس حتى نختار مادة التارجت لازم شو تكون المادة أولا عندها هاي ثيرمال كوندكتيفيتي تقدر تنقل الحرارة وتتخلص منها، عندها هاي اتوميك نمبر
اللي هو عادة نستخدمه فوق 76 أو 72 أتوم. وعندنا هاي ميلتنج بوينت أنه حيل درجة انصهار عالية، وعنده لو فايبر بريشر، وعنده قليل يسموه ضغط البخار. التنجستن with copper rods is ideal because copper has high thermal conductivity. التنجستن على مود لأن هو atomic number ماله عالية، والملتنج مالته قليل، والفيبر مالته والملتنج بوينت مالته عالي، والفيبر مالته قليل، والكبر على مود شنو الثيرمال كوندكتيفيتي مالته عالي حتى يتخلص من الحرارة اللي نتجت عن طريق اصطدام الالكترونز مع التارجت اللي هو التنجستن. يجي focal spot is a small area on the tungsten surface. منطقة صغيرة موجودة بالتنجستن surface التارجت اللي عليها on which electron come from cathode are impacted and X-ray photon are produced. Therefore, useful X-ray beam emerges from this spot. لذلك تكون useful X-ray beam تطلع من هذا السبوت rectangular focal spot، فاللي تطلع من عند البيم يسموه actual focal spot، اللي ينزل على اللي يتكون حتى تجي على سطح الجسم أو البدي المراد تصويره. While the projection of this spot when viewed from any point with the X-ray beam appear more or less like square, this square project called effective. فالactual focal spot يكون rectangular، بينما يطلع البيم شو يكون مربع، يسموه effective focal spot. نتيجة لهذا diagnostic radiography the use of rectangular focal spot which is projected as square هاي شو يسموها تكون rectangular focal spot على شكل سكوير يسموها Pinson line focus principle. This will be obtained by setting the surface of the target at an appropriate angle 15-20 كذا. لذلك نتيجة لهذا انه على طول تضرب هذا الالكترونات هاي الاكشوال فوق او يسموها الفوكال سبوت، فهم تصير الحرارة ونخسرها بسرعة، لذلك خلوه تلتد شوية 15-20 حتى كل المناطق وكل الالكترونات تضرب أكثر سطح حتى الحرارة تكون أقل والتأثير مالها أقل. وهذا البرنسبل شنو فايدته اللي هو يكون يسمى بينسون لاين فوكس برنسبل اللي هو من 15-20 درجة تلتد، لأنه X-ray generated over large surface area on the target. ذلك الإكس راي راح يتكون على أكثر من مساحة ممكنة من التارجت، واللارجر أكشوال فوكس سبوت فور بيتر ديسيبيشن أوف هيت، بالتالي نتخلص من الحرارة المتكونة. وهذا هو موجود يسمى Actual and Effective Focal Spot.